Voilà، هذا هو liquide، قعدت له غير هذه الكميه. هذه شحال كاين الناس اللي تحوس على les grandes tailles، يقعدوا معايا ما تروحوش بعيد. دخلنا هذا. هذا قفطان. قفطان. شوف. باطل باطل يا مواطن. كامل solde ب 350 الف. les جابادور اللي سقسيتو عليهم بزاف في les commentaires، هامليك شوفوا، سقسيتو بزاف على les جابادور، دوك نوري لكم هكا من القريب. شوفوا هذا هنا الموديل اللي مدايرين له 150، هذا كان 250. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا la vidéo تاعنا اليوم. كانت هذه بعض مقتطفات من الفيديو، يعني الفيديو تاع اليوم بزاف بزاف شباب، نتمنى انكم تشوفوه من الاول الاخر. راني جبت لكم les جابادور لي تعاليق بزاف جاوني على جال جابادور، السومه تاعو، les tailles، واش فيه. قعدوا حتى لاخر الفيديو. رانا كي العادة عند وزير العرائس، رانا بالضبط في زوج عيون مقابل محلات تومي جيري. دوك نزيد نفهمكم exactement كيفاش تجو للمحل. المحل هذا كالعادة يدير التوصيل ل 58 ولايه، الاسعار تاوعو ارض ارض. دوك نكتشفوا كامل واش كاين في هذا الفيديو. كما عودت لكم كل خطره نجيب لكم الجديد ونجيب لكم التخفيضات تاع المحل. قلنا حنا المحل تاعنا رانا في زوج عيون تحت القواس كما راكم تشوفوا. بالنسبة للناس اللي تكون في ساحة شهداء تجي اتجاه شغل راكم رايحين لباب الواد، هذه هي اللافته تاع المحل مكتوب نور على نور. بالنسبة للناس اللي تجي من محطة المترو، هاي ليك اخر محطة ورا وصبعي ونا وشجر، وتجو اتجاه باب الواد، ما تروحوش لساحه شهداء، تجو شغل راكم رايحين لباب الواد، وحنا رانا هنا داخل تحت القواس مقابل محلات توم وجيري، ونروحوا نبداو الجولة تاعنا على بركة الله. سيرين. سلامة. السلام عليكم. السلام. ça va اختي؟ مرحبا بك. الحمد لله، ça va؟ والله غير لاباس. كيفاه؟ لاباس مع البرد. شفت ال solde؟ اه. ايه. مرحبا بك. وش شحال كي دايرت لهم؟ عندنا 180 حتى ل 200. هنا 180 حتى ل 200 الف. نعم. شوفوا راهو البرد، جبه تاع قضيفه، الله الله، تعرفيني نشوف فيها الدفا. شوفي ما شاء الله. هادو هنا شحال هادي؟ هادي 180. هادي 180 الف. شوفوا كاين اللي يديها تول وكاين اللي simple، ياك؟ Voilà. كاين voilà. شوف هاك كي يكون الدفا في الدار. Voilà. شوفوا. كاين هذه تاع 180 تاع هكا 180. شوفوا الله يبارك، هكا 180. مازالوا disponibles تاع 130 الف، دوك نشوفوهم ياك مازالوا disponibles. مازال دخلت السلعة تاع 130 الف، هذه الجبة تاع 130 الف، هذا وين جابها. نزيدو نفتحوها معاكم نشوفوا واش كاين، ونروحوا نشوفوا ال solde اللي في الاخر في les chariots في السلة. شوفوا voilà، شوفوا هنا، شوفوا الله يبارك، هادو ما كامل اللي نوري لكم فيهم دوكا 130 الف. Voilà فيهم les tailles هادو، فيهم حتى ال double X، هادو ما فيهم حتى ال double XL. هام ليك تاع 130 الف. شوفوا la couleur هادي شحال شابه، شوفوا voilà فتله، هاي لك الخدمة تاعها. كاين تاع فتله وكاين تاع الشعرة. شوفوا يديهم، هادي تاع الشعرة ويديها مخدومين. Voilà هكا مختلفين هادو كامل. لاني نوري لكم دركا، لانا نفتحوهم دركا كامل تاع 130 الف. شوفوا هام شوف هاملك هادو كامل 130 الف. انتي الغالية واللي لحقتي معايا حتى لهاد le moment من la vidéo، على بالي كاين بزاف اللي يعجبوهم les modèles و tellement يستهاو مع la vidéo ينساو ما يديروليش j'aime الفيديو. ماذا بكم تعاونوني لتحت بال j'aime تاعكم الشباب باش هكا تكبر la vidéo وتطلع لاكبر عدد من المشاهدين. هادو نزيدو نروحو نشوفو ال solde تاع السلل، نزيدو قعدوا معايا نروحو نشوفو ال solde تاع السلل اللي كانوا شحال؟ تاع 180. ايه تاع 250 اللي ولاو 180، كانوا 250 رجعوا 180. صح، واللي كانوا 350 ولاو 200، دوك نوريهم لكم ملبوسين. Voilà اللي كانوا 250 شحال ولاو؟ هاملك 200 350، هادو ولاو 200 الف. بدا يوري لي واش راكو حاطين. ها هم كيما هكا، هاي ليك les couleurs هادوك اللي راهي، هادو اللي حتوري لي دوكا كاملة 180 ولا كاين 200؟ كاين تاع هنا تاع 200 و 180 و 180 les deux prix هادو ياك. هادو تاع 200، هادو ما كامل تاع العقاش تاع 200 الف. Voilà كيما اللي راهم دوك نوريكم ملبوسين ليها في المانكا باش نشوفوهم خير. شوف ما كاش بلاصة وين وتصدالي d'accord. شوفوا هنايا الله يبارك، هذه شوفوا هذه 2 XL، هذه 2 XL. Voilà شوفوا voilà الله يبارك. ها شوفي هذا ال motif شحال شباب، شابه la couleur، شو شحال شابه. هذه 2 XL. Voilà شوفوا هذا motif واحد اخر في la taille L. هاي ليك كاين هكا في ال bleu، شو شحال شابه ال motif تاعها هذه. شفتوا ال motif تاعها هذه في L. Bon les modèles اللي كي توري لي هذا واش قعدوا les tailles لهم هنايا soldés فيهم كاين الله يبارك كاين. دوك نشوفوا شوفوا هاي كاينه la quantité الله يبارك. هذه كامل تاع 180 و 200 ياك. Voilà هاي كاينه هنا la quantité اللي عجباتو كاش حاجة، surtout صحاب لي كومونديوا. هذه grande taille دقيقة برك نفتحوها. شوفوا هذه اللي دخلت جديدة، هذه تاع الخمسة هكا مبروديه، هذه 250 الف. شوفوا la taille تاعها الله يبارك، تلبس حتى 60. راكو تشوفوا هذه تلبس حتى 60. شوفي فيها ال bleu vert، فيها شوفوا واش فيها، فيها ال bleu vert، فيها ال rose، فيها ال bordeaux، bleu nuit. دخلت جبه جديدة هذه ستاليتوها ماشي مستالي، هذه حين يستاليوها هكاك. Voilà شوفوا دخلت جديدة، هادوما اللي يحوسوا على ال grande taille. شوفوا الله يبارك، راكو تشوفوا la taille تاعها هذه شحال؟ 250. لا هذه 250. شحال هذه؟ Standard تلبس غير ما فيهاش هذه كامل، هي تلبس كي الفراشة تجي طايحة في الكتاف. Voilà ما فيهاش فصاله ولا. هذه كامل بديت لكم بها la vidéo باش تشوفوا اللي يسقسوني كامل على ال grande taille. هاي لك هنايا وري لي les couleurs تاعها. شوفوا جاية هكا standard، اللي يحب يكوموندي يبعث لهم في ال numéro لا هو هنايا يجوز في l'écran. ودوك نشوفوا les couleurs تاعها. فيها رشمه وحده ياك؟ كامل فيهم كامل رشمه وحده هكا. دوك تورينا les couleurs تاعها. شوفوا هام les couleurs تاعها. فيها ال vert كيما شفتوا حلينا لكم البوردو، فيها هذا ال vert هاوليك. شوفوا شابه، شوف فيها هذا vert واحد اخر vert clair، وفيها ال bleu roi. شوف هادو هما les couleurs اللي راهم disponibles فيها. هاوليك ال rose، ال bleu nuit تاني فيها. هامليك هكا باش ما نفتحوهمش كامل. هادية الناس كامل لكل فيديو يسقسوا على les grandes tailles. هادي تلبس standard، تلبس مس la taille صغيرة حتى لقريب 60 هكاك ولا تفوت. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. هاي لك هذه عريضة. اللي يحب يجي هنا مرحبا به في المحل يقيس، كاين وين تقيسو. اللي ما يقدرش يلحق حتى لعندنا كاين توصيل 58 ولاية في ال numéro اللي راهو يجوز. بعثوا لهم ولا بعثوا يبعثوا لكم في الفايبر في ال numéro هذا، فايبر ولا واتساب، يديروا capture d'écran، فايبر ولا واتساب. ما تتقلقوش parce que عندهم بزاف la charge، ما تتقلقوش كي ما يريبونديوش تمتم، parce que كاين بزاف الرسائل راهم يلحقوا يقولوا لي رانا نبعثوا ما يجاوبوناش تمتم، ولا يعيطوا وما يجاوبوش. Surtout الاتصال ما تعيطوش، بعتوا. ماشي خدامه الجمعة لا الجمعة ما كاش les commandes، ما كاش les commandes. بعتوا معليش، اللي تحب شافت الفيديو بالجمعة تبعت بالجمعة، بصح يشوفوا وقت ما ريبونداو عليك ما تتقلقيش اختي. هذا ما كان voilà. وقلنا بعتوا لهم capture d'écran، ما تعيطوش في التليفون parce que des fois كي تكون عندهم la charge في الحانوت ما يقدروش يريبونديو عليكم كامل. هادو هما شوفوا la taille تاعها الله يبارك، بديت لكم بيها. ودوك نشوفوا نزيدوا نشوفوا ال solde اللي كنا نشوف كي وريته لكم مقتطفات مع الاول في الفيديو، ونزيدوا مازال قعدوا كاين spécial تاني grande taille. هادو بالنسبة للناس اللي تحوس على les grandes tailles. قعدوا معايا قبل ما تزابيو حتى كيما نقولوا شان. شوفوا هنايا هذه قالت لكم affaire سيرين. واش affaire سيرين؟ يدعوا لنا اللي تلبسها تدعي لنا. شوفوا هذه قفطان، هذا ماشي جبه، قفطان عقاشو باليد، بس كاين بزاف اللي يحبوا حاجة اللي مخدومة باليد. عقاشها باليد. شوفوا اللي كانت 700 راهي ب 350، راهي غير 350، 350. كاينه غير دارت حاله هذه الجبة، هذه ماشي كيما قال لك راهي ماشي غير تخفيض. شوفوا مخدومة في الظهر، مخدومة. شوفوا الفصاله تاعها هنا، شوفوا يديها شحال شابه. اللي ما تحبش هاد الشلقه، شوف الفصاله تاع اليدين شحال شابه الاولانية. شوفوا هذه جاية كلوش من تحت، ما فيهاش الشلقه. D'accord. اللي ما تحبش هكا، شوف اللي ما تحبش الشلقه هاي كاينه اللي مغلوقه ومخدومه من الفوق للتحت. شوفي. كنا غير 300 ولا 350؟ 350. 350 من 750. صح السعر تاعها راهو باطل. ياك من 750. voilà هذا هو liquidé، قعدت له غير هاد الكمية. هذه شحال كاين هذا واش قعد. voilà يليكيديها. les affaires دائما نبدا لكم بهم في الاول تاع la vidéo هكا باش ما تراطيوش، باش ما تقولوليش ما لقيناه. شوفوا الله يبارك. ها voilà هذه كمية محدودة، هادو فيهم يلقاو les tailles، فيهم les tailles، فيها تلبس حتى double XL، حتى ال double XL، حتى double XL. d'accord هذه هنا راهي الكمية محدودة. وشحال قعدوا هكاك زعما نقولوا؟ فيها ال bleu vert، فيها ال rose، هادو برك لهم مصطالين، فيها ال vert، ماشي حاجة كبيرة، كمية راهو liquidé فيها، راهو liquidé فيها غير ب 350 باش يكونوا على بالهم بلاو يبيع فيها تحت السعر. voilà هذه كيما شفتوا مستحيل السبع يلقاوها في جهة واحدة اخرى بهذا السعر. ما معجبوني les manches تاعها كاش مخدومة، حاجة في جديد. شفتوا voilà شوفوا شحال شابه هذه راهي كيما يقولوا السعر تاعها ارض. شوفوا هذه هنا حبيت نبدا لكم ثاني بها باش ما تراطيوش، ما تقولوليش رحنا ما لقيناش. voilà هاي ليك هادية راهي disponible، كمية صغيرة راهو liquidé فيها من 750 حتى 350. هنا الجبب هادو ما راهم كامل solde ب 350 الف. شوفوا شوف هادو ما شوفي كيش مخدومة حتى لتحت. هذه هي هذه اللي هضرنا عليها، حطينا منها شوية لهنايا. voilà ها مليك تلقاوها مسطاليه لتما ولا تلقاو هنا quelques modèles هنا. شوفي هذا شحال شباب، شوفوا هذه، شوفوا الله يبارك ما باليد، حاجة مليحة هاد العام لي النص تاع السلعة كامل العقاش تاعها باليد، باليد تسمى ما تخافوش يطير، ماشي ملصق، ماشي ملصق ابدا. voilà شوفوا هذه هنا، هذه الالوان تاعها 350. شوف voilà هادو ما كامل، هذه كانت 550 هذا الموديل، هذا موديل واحد اخر، هذا راهو 350. voilà شوفوا هادو ما كامل les modèles اليوم هنا كانوا 550 راهو liquidé فيهم ب 350. حبيت نوري لكم هكا مسطالين، كاين اللي مخدومين كيما كنتو تشوفوا بالشعره، وكاين اللي مخدومين هنايا بالعقاش. شوفوا شوفوا هنايا الموديل تاع العقاش هاوليك ما شاء الله، هذا كاع مركب. شوفوا هاوليك عندنا هذا، شوفوا ال doré هذا، هذاك حطيناه جديد، هذا جديد. شوف كامل 350 قفطان. voilà هادو كامل 350 350. هاملك هنا هاملك هادوما les modèles اللي كنتو تشوفوا فيهم، هادوما 350 الف. شوف فيهم les quatre couleurs هادوما ياك، فيها ال rose تاعنا كيما هاد ال bleu كيما هادية، وهادي voilà هادي موديل واحد اخر هنا. شوف او ال solde تزيدي تورينا هنا سيرين. voilà شوف هادوما كامل راكم تشوفوا ب 350 الف. هاملك شوفوا الخدمة تاعها هنا. voilà الفصاله تختلف على واش شفنا، هذا موديل واحد اخر هكا 350 ثاني. شوف هكا 350. voilà شوفوا هنا هذه في ال noir كيما راكم تشوفوا toujours 350 ياك. سلمك اختي. voilà شوف ها دوك تشوف لك، شوفوا هنا vert نشوف لك واش قاعد. شوفوا هنا هذه شوكش مخدومة، هذه حتى لتحت ثاني هكا هاي لك 350 الف. هاي تبان لكم la couleur. شوف هاك هادو ما كامل اللي شفناهم دركا تاع 350 الف اللي راهم solde. شوفوا هذا، شوف شوفي هذا ثاني شباب، شوفوا كش مخدوم. voilà شوفوا الرشمات هادو كامل يختلفوا. voilà حتى لتحت هادو كامل 350. نحب شكاير تموتي surtout كي نفتحهم لحقت. voilà bon نبداو بسم الله. بسم الله. على ما اظن هذه تاع 180، هذه تاع 180 ومازال quantité. bon نفتحو غير هذا ال sachet هذا. شوف شوف افتحي ورميها الفوق، ورميها الفوق. شوف شوفوا هنا هكا 180. voilà شوفوا هكا ديرهم لكم هنا باش يبانوا. زيدي فتحي لنا سيرين les couleurs. جاو motif واحد ولا؟ والله ما على بالي، ما على بالناش، رانا نشوفوا قدامكم هذه السلعة هذا وين فتحناها قدامكم. نحب انا كي نلحق على سلعه جديدة باش كي تجوا تلقاو وتشوفوا معنا دائما جديد. شوفوا هذه 180,000. شوفوا هذه 180. هاي ليك شوفوا هذه كامل les couleurs تاعها، فيها noir، ال bleu، هذا gris، كاين فيها ال vert. شوفوا ال vert، شوفوا الله يبارك. هاي لك هذه السلعة كامل هذا وين دخلت فيها، كاين la quantité. هذا موديل واحد اخر، هذا motif واحد اخر. شوفوا يختلف الخدمة ديالو. voilà شوفي هذا شحال شباب، قطيفتو شابه، هذا قطيفتو ثقيلة. شوفي هنا فيه خدمة هذه. شوفوا 180، هادو 180,000. هذا وين رانا نحلو فيهم قدامكم. شوف 180 وانتي ها هم les manches تاعها، هم الالوان، هادو ما les couleurs. هاي اللي قلنا noir، bleu وال vert، فيها ال gris، هم الالوان. خليها تشوف. شوف اعطيها لها تشوف. voilà هذا وين فتحناها مادام. شوفي هذا motif واحد اخر. هذا تاع اللون. شوفوا كش هذه مرسومه. شوفوا الله يبارك. هام ليك شوفوا الرقبة تاعها كيفاش مخدومة. شوفوا هنا تبارك الرحمن. ها même تاع تشيلو دخلت. شوفوا تاع 180. ها هي شوفي شوفوا الله يبارك. ها شوفوا الرشمه تتبدل. voilà هذه دخلت جديدة، هذه راهي فيها les tailles وفيها les couleurs. هذا وين قلنا دخلت رانا نفتحوها معكم. voilà لا دوك نزيدو نروحو دخلنا قفطان جديد. voilà هنا ça dépend يا خسيرين، بالك كل دقيقة اختها تقدر تدخل سلعه جديدة ياك. capable بالك ثاني نهار تجو تلقاو ثاني دخلوا des modèles ما لحقناش صورناهم في هاد la vidéo. شوفوا voilà دخلنا هذا قفطان. شوف باطل باطل يا مواطن. هذا سمتو شابه دخل، هذا سومه هبال. دوك نفتحوه وتقول لنا السومه. bien sûr وانت لا كي تشوفي فينا لا لحقتي لهنا وما نسيتي هذاك ال j'aime تاع شفتي les modèles وعجبوك ونسيتي ما تحطي درتيناش j'aime، ديري j'aime هكا وبارطاجيها بين ناسك وحبابك هكا باش كامل يستفادوا من هاد العروض اللي نديرو فيهم. شحال هادي سيري نديرو لها قفطان هذا ماشي جبه. شوفي قماشو شحال ثقيل ثقيل، راني نشوف فيها مهدوله. 250. قولي والله 250 قفطان 250 مليح بحزامو كلش عنده حزامو. هذا لازم تسطاليوه في المانكا باش يزيد يبان. دوك نسطاليوه لكم voilà، دوك نكملوا في الاخر نوريه لكم مسطالي باش يزيد يبان لكم. الالوان شوف فيه ال bleu nuit، نحلوش كلش. شوف الله يبارك. شوف انا ندير لك لابونيه في الفيغ. يسلمك تعيشي اختي. شوفوا شوفي la couleur، فيها ال bleu roi، فيها بزاف les couleurs. هنايا كيما لبسناها في ال mannequin le modèle اللي وريناه لكم تاع القفطان تاع 250,000 باطل تحت دراهمو، هذا راهو تحت دراهمو. شوف ربي يعوض عليه. شوفوا علاش نقول لكم ما تحكموش على الحاجة قبل ما تشوفوها ملبوسه، parce que في اللبسه تاعها لي الحاجة اللي تبان. شوفوا voilà هاوليك هذا راهو غير ب 250,000 راهم اللي كيدير فيه. voilà ها شفنا الالوان، شفنا les couleurs تاعو. هذا هو قلت لكم شوفوه ملبوس في المانكا 250 راهو solde هذا 250. les جابادور اللي سقسيتو عليهم بزاف les commentaires، هامليك شوفوا سقسيتو بزاف على les جابادور. دوك نوري لكم هكا من القريب شوفوا الخدمة تاعهم plus le pantalon كيفاش مخدوم. دوك نجبد لكم البونطالون تاعو تشوفوها. شوفوا les couleurs والخدمة تختلف، كاين هذا وكاين هذا ال deuxième. شوفوا دوك نقرب لكم تشوفوه très bien. شوفوا الخدمة تاعو. هادو هما les جابادور لي دومونديتوهم بزاف les commentaires، جاو عليهم بزاف طلبات. هادو هما les جابادور. دوك تقولنا شحال les prix تاعهم وتقولنا les tailles شحال. 350 350 في زوج. هذا وهذا بصح تاع الفتله اللي قدامه الموف هذا كيدير 3000 دينار. هذا تاع الفتله 300,000. d'accord شوف voilà. Voilà هذا هكا. 300000. هذا 300000. تاع الشعرة 350. هادو هكا 350. يلبس حتى ال double XL. حتى ال double XL. Voilà سيرين معليش نورو لهم le pantalon. D'accord صح. شوفوا السروال، هاوليك السروال تاع les جابادور كامل جاي هكا شغل fuseau ياك يجي شغل fuseau. Voilà مخدوم من تحت. هاوليك الخدمة، كل سروال تجي على حساب الخدمة تاع le haut تاعو. هاوليك قماشو بزاف، هاي القذيفه تاعها بزاف شباب. Voilà voilà. قلت لهم بلي لاقشته يخدم مخدوم باليد. مخدوم باليد العقاش. ها هو خواتاتي، هاوليك شوف كيما راكم تشوفوا مرتبين كامل باليد، ما تخافوش انه يطيحوا شابين. Voilà شوف، وفي الوان واحدة اخرى، في bleu nuit، mauve. شوفوا هذا هنا الموديل اللي مدايرين له 150، هذا كان 250 او 150. هذا فيه هاد les 3 couleurs plus ال bleu nuit، bleu roi، bleu nuit وال vert. وال vert. صافي 6 les couleurs. 6 six couleurs فيه. هذا فيه les tailles فيه حتى ال double XL. حتى ال double XL. هاوليك هذا الموديل راهو prix solde. ما يحبوش حاجة معقشه بزاف. Voilà وفيه غير راكم تشوفوا les deux motifs هذوما اللي راهو في la ceinture وفي ال col.